الشيء وقت تفوتي على الشركة وتشتغلي. صح. وانت عم تشتغلي. صح. Okay، راحة البال بالشغل شبه مو موجودة. نعم، اهلين. شو تسوون؟ عم نسأل العروس اسئلة. بدوروا عليكم. تعي تعي شوفي شو كاتبة. اكل شو اكل بدونكم. تعي تعي شو كاتبة. قال ليش خايفة من ليش خايفة من ال social ال social media؟ اتمنى ما تفتحي، خليكي زي ما انت يعني مريحة بالك. كل احترام للسؤال، بس انا عندي سؤال، انتوا كيف فليتوا فجأة؟ فجأة اختفوا من قاعد فوق غرفة لا، ايش transition؟ عملتوا transition غريب. نعمل transition، نحن بنعمل transition بالواقع. Okay، شو السؤال؟ السؤال انه عم تقلها انه ليه خايفة من ال social media، وخليكي مثل ما انت مريحة بالك، انه لا تفتحي. صراحة بفهم. أنا بفهم كمان وجهة بفهم. نظرها هي. إنه يعني انا بشوف برا. بس صح. هي كانت عم تقول انه هي شخص حساس وبتاكل هم رأي العالم، نحن كلنا بلشنا هيك. صح 100%. حتصيري شخصية تانية، في شخصية تانية ثالثة رح تطلع منك. بتمنى تطلع هاي الشخصية لانه الحياة طبيعية. مثلا شفتي يعني هيك هبل رح يطلع معك شيء غريب. انه بالشغل حتى لو اشتغلت، لانه ال social media شغل، وين ما راح تشتغل ما في راحة بال. صح. رح تعاني من نفس المعاناة اللي بتعانيها على ال social media. بس صراحة انت عم تفكري في الموضوع كثير negative، لانه انا بالنسبة لي هذا احلى شيء بعمل بحياتي، ومستحيل ابدل شغلي لاي شيء بالعالم. صح. يعني في اضرار، بس في في كثير positives. Positives، يعني 80%. ال positive. لسه جاي احكي، سبحان الله، 80% positive. ايش هذا حمرتي حلو مثلا، و20% انه تعب نفسي وهيك، فاهمه؟ نفسه موجود بالشغل، وين ما حطيتي. فكري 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 فكري. تعي ننفي، حلو. تعي ننهي الفقرة انه تعطيهم شوية نصائح عن المقبلين على الزواج. Okay، هلا انت حتكوني لا لا، انا it's you، it's you. Okay، بس ما انت برا، انت single. انا مستمعة عشان اتعلم منها. صح صح صح. يلا انا تجربتك، بدي اشوف اذا رح تقنعيني. بحس لما الواحد يلاقي الشخص المناسب، يعني ما بعرف، يعني اخترت يعني اختاروا الشخص الصح. Okay. دائما يعني الشخص، يعني مثلا اذا انت شخصيتك fun كثير مرحة، الشخص انه ما بعرف opposite opposite. فهمت فهمت، opposite opposite، انه تلاقي الشخص يقدر يكون في balance، يكون في balance بالعلاقة. ودائما لما الواحد يلاقي الشخص الصح، انه يفهم البني ادم، يستوعبه. مثلا اذا كان الشخص مثلا عصبي يعرف كيف يهديه، اذا الشخص كثير مثلا يعني التفاهم، انت عم تقولي التفاهم. حبيت. طب بيعرفك انه الواحد لازم دائما يحكوا، هن الاثنين لازم يحكوا. ما انا مثلا أنا انه لازم مثلا انا خلص انا زعلانة، خلص انه انا رح كبر راس، انا ما رح احكي، هو لازم يعرف لحاله. لا، في قصص لحتى تبيني، لحتى يبين للشخص. شكرا. بوترها بزيادة، شفنا مدى يعني التوتر اللي ممكن توصلي له. حتى بلكي كنتي بمقابله وسالتي هذا السؤال، تفضل شو رح تقولي له؟ يا حرام عم تعمل هيك، يا روقي روقي، عادي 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 عادي، it's okay. كان يدخل social media. حلو هيك هيك طبيعية، يعني كلنا كنا متوترين. ما بتتذكري اول story الي؟ شكرا. كان سارة قاعدة غيث يعني عم ينقل لي الحكي، بس قصدها انه لازم تفاهم ولازم communication. بصراحة هدول اهم اثنين، فهي نصيحة لاي حدا بده يتزوج. اي شيء اقعدوا احكوا مع شريك حياتكم او الشريك اللي بدكم تتزوجوه، تتفاهموا، تعرفوا انتم شو بتحبوا وهو شو بيحب. ما يكون واحد عنيد، يعني لا، يعني ما لازم البنت تكون عنيدة ولا لازم يكون الشاب عنيد. برج القوس عم يحكي. تمام، شكرا كثير. معك. هي يا جماعة ركزوا معي، وسام، رغدة، سارة، أنس، عسل، غيث. اليوم بدنا نعمل تحدي. Okay. Okay، اسمه word on beat. ايه بعرف. رح تطلع لكم كلمة، ايوه رح تطلع لكم كلمات كنت تعملوها هيك على الدقة، ايوه هيك. Okay. وكثير سريعة وفي level ات. هيك ال sound. كيف كيف؟ Okay، في ثلاث level ات. مين بده يبلش؟ مش انا. مين بده يبلش؟ انا بدي اصعب level. انا بدي لا، بدك تبلشوا من level 1 2 3. كلهم انا. كلهم. Okay، يلا وقف، بدك توقف هون. Okay، ورح نعمل ونشوف مين اكثر حدا بيجيب اعلى شيء. يلا بدون ما اطلع على الشاشة. لا يا زلمة بدك دور وسام. Start. gonna rule it. طبعا رغدة وسارة. تعالوا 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 خدوا، في اثنين. okay شو هاي؟ خمسة. شو هاي؟ lime lime sauce، ما ادري. okay بيجوا معه صوصات. lime mayo. فبنعمل هيك. هجمنا. okay. صراحة حلو، بس مال كوكورو أحلى. هو it's the same by the way، نفسه. هو هذا مو كوكورو؟ شو عادي اعطي review صدقي ساره. اونلاين يعني فغير شوي. الريحة بتخليكي تعملي بس شو طعم؟ بس الطعم طيبة. بدي اجرب صوصات كمان. جربي هاي. لا، you have to mix this sauce. وفي هاي. مو على فكرة في طريقة معينة في المطاعم بطلع عدل. انا حاسه في خط احمر هيك بالنص، مكتوب ال instruction ما فهمت.